كل مرة ترجع فيها للبيت في أحد ينتظر قبل لا توصل. صوت خطواتك كفيل يغير يومه كله، ودقات قلبه تسبقك عند الباب، وذيله يحكي فرحة ما تنوصف. مو مهم وين كنت ولا تأخرت قد إيش، بالنسبة له أنت دايم أحلى لحظة. هم ما يطلبون كثير، بس يعيشون عشان هاللحظة، لحظة إنك ترجع. عشان كذا العناية فيهم مو خيار، هذه مسؤولية وحب يرجع لك أضعاف. فيرفاك، لأنهم دايم ينتظرونك.